نشكر الاولاد الكل على الانتصار هذا الكل. الحمد لله يا ربي ما كانش بالسهل، خدمنا عليه بقدرة ربي وبدينا البطولة ب 3 points مزيانين بالبلاد، ما كانش في قدام الجمهور الاولمبي حبينا نفرحاهم. لا غالب نشكر جوارات الكل وال staff وعامل علينا الاولاد الكل، والحمد لله مازال نمشوا للكاف بنتيجة باهيه، والحمد لله الاولاد الكل عملوا اللي عليهم، وكنا جرينتا واحدة اليوم contre جمعية هذا بطوله ماك تعرف. اجواء كبيرة برشا، واحد يلعب يطمح يلعب في équipe كبيرة كيف الاولمبي الباجي. الحمد لله يا ربي ما كانش بالسهل، عدينا saison باهيه اللي واحد خدم عليها واختار باش يجي الجمعية كبيرة الاولمبي الباجي، نخدموا عليها ونطمحوا ونخرجوا لبرا ان شاء الله ونفرح. نمشوا ونجيبوا الانتصار ونجيبوا كيف فرحوا هما ربحونا في بلادنا، نمشوا ونجيبوا غادي الانتصار ونترشحوا الكاف ان شاء الله بقدرة ربي. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.